السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل الناس اللي بتتابعنا. طبعا احنا النهاردة بفضل الله من موقع عمل محافظة المنصورة، بالتحديد مركز السنبلاوين. بفضل الله تم التعاقد على مبنى تشطيب متكامل بفضل الله، تشطيب الواجهات الخارجية بالحجر الهشمي الهيصم مع الحجر الأبيض. يتم التركيب بفضل الله باستخدام مادة من كيماويات بناء حديث، بحيث نضمن ان الخامات والشغل بتاعنا يكون متثبت كويس جدا، نظرا طبعا للظروف والجو والاجواء اللي بتكون في مصر. طبعا عشان ما نطولش عليكم هنوضح لكم دلوقتي الواجهه بعد التشطيب، وكمان المداخل بفضل الله شطبناها برخام الجالاكسي مع الرخام الاخضر الهندي. وطبعا هنعرض لحضراتكم دلوقتي نصايح كده الناس تتجنبها بحيث العامل الافتراضي بتاع الشغل. يعني يمكن عندنا درج الرخام اللي كان معمول في المبنى كان معمول من الرخام السيلفيا، وطبعا الرخام بعد 4 سنين من الاستخدام بتاع العميل الرخام بدأ يحفر وبدأت تظهر فيه ملامح ان هو الفصوص بتاعته بتشتال، فطبعا العميل اضطر ان هو يشيل الرخام. فاحنا من هنا بننصح العملاء وبننصح الناس حاول ما تسترخصش في الخامات بحيث تعمل حاجه تعيش معاك وتعيش معاك طول العمر. طبعا احنا بنعرض للعملاء الخامات والماتيريال اللي تعيش معاهم، وفي الاول وفي الاخر القرار بيكون للعميل في الاخر. طبعا كل حاجه بتكون على حسب ميزانيه العميل. فطبعا عشان ما نطولش عليكم هوضح لكم دلوقتي الواجهه والمداخل بعد التشطيب. طبعا دي مراحل قبل ما بعد التشطيب، وده السلم اثناء التركيب بتاعه. طبعا الواجهه بفضل الله تم الانتهاء من الاعمال التشطيب بفضل الله، تشطيب واجهات بالحجر مع تشطيب الدهانات، جميع كل ما هو يشمل في الواجهات الخارجيه والمداخل بفضل الله تقوم بالتشطيب بفضل الله في جميع المحافظات. وطبعا ده فيديو اللي هو بعد التشطيب، اتمنى انه يعجبكم. طبعا بفضل الله ده الرخام الجالاكسي بعد التشطيب، طبعا زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا احنا استخدمنا هنا عملنا سوكه تسويكه بحيث نداري العرموس اللحام زي ما حضراتكم شايفين كده. ده طبعا شكل السلم. اكيد طبعا هنقعد لحضراتكم دلوقتي صوره قبل الواجهه ما تتشطب خالص. طبعا دي الواجهه بعد التشطيب بفضل الله. طبعا زي ما حضراتكم شايفين كده، ربنا يبارك للعميل يا رب ويجعله وش الخير عليه. بفضل الله احنا بنستخدم خامات مصنع جودة فرز اول، بحيث نضمن ان شغلنا يكون طالع بالجودة والكواليتي اللي متفق عليه.